السلام عليكم يا حقانيين، رجعت لكم في فيديو جديد على قناتنا في اليوتيوب. اليوم تحدي خاص، اليوم باش نعمل اكبر خبزه مطبقه في العالم. حاضرين شباب؟ بالنسبة لطول خبزة المطبقة باش نعملوها 4 متر. أول حاجة عملناها ولينا نشعلوا في النار. بالنسبة للطقس كانت الريح قوية برشا. ترى نار الدنيا هذه، نار الدنيا، ورد بالكم واخدموا على ارواحكم. بالحرام الفيديو هذا يوصل مليون vues، مليون بركة لما نحجمها بقزازه. قلت لك من نهارك الاول ابعد، اخطانا من الدروشه، نهار الكل نخاي مقطوع في جرتك. ابعدني يرحم والديك، راني مش متفاضي، ابعد. لهني فرشنا الحديد وحطينا عليه الفرينة باش ما تلصقش العجينة. تخيل معناها 20 كيلو باش تحلوا بالقليل هذا، الله اعلم كيفاش. وبعدها بدينا نطرحوا فيها. رغم الصعوبات، رغم التحديات الحياة، رغم الريح، مواصلين في التحدي، مواصلين. الريح كانت تعصف بطريقة ما كناش متوقعينها، وكانت فعلا صدمة على خاطر نحاولوا نخدموا في ظروف صعيبة كما هذه. تحداني. ها شنو؟ ايش تعمل خويا؟ بات كسحت من الريح وزيد التراب وزيد ترى كيفاش هاك، شوف معانا، شوف ها. تحكي كلمتك ولا كيفاش تو؟ خويا ما عندي حتى حل، حاولت. اي تو نعملوه كوكا من غادي وواحد ولا نزيدوها. 4 متر راهم، مش 2 متر يا حقاني. انت تمقبر على الحاجات ما تديهاش. من اول نهار قلت لك ريح، اليوم راهو ريح، كسرنا في راسنا والله. تحب كان كلمتك تمشي. هاي سيدي، هو انا اشوف نعمه ربي. عاش تعمل؟ سيبها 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 محمد، سيبها. المرة هذه يا شباب خسرنا في التحدي، الله غالب. اعطوني تحدي في نطاق المعقول، وكان فشلت في التحدي نعطي مليون لصاحب الفكرة. اكتبوا لي في commentaire شباب شنو هي التحديات بتاعكم، وما تنسوش تعملوا لي abonner شباب، وان شاء الله الجاي خير. السلام عليكم.